متلقية لانتخابات الرئاسة الأمريكية هيلاري كلينتون التقليل من أهمية التقارير التي تناولت حالتها الصحية، إلا أن نوبة سعال فاجأتها بينما كانت تتحدث إلى الصحفيين أجبرتها على إنهاء حديثها. وأكدت كلينتون رفضها دعوة من المكسيك لزيارتها بعد أن أثار منافسها الجمهوري دونالد ترامب ما وصفته بحادث دبلوماسي خلال جولته. في سياق متصل قال ترامب إنه سيشارك في 3 مناظرات قادمة أمام كلينتون. دكتورة غادة، ما تعليقك على رفض كلينتون لزيارة المكسيك؟ وبصي هقول لك على حاجة، مفيش مرشح بيتحرك من دماغه، بتبقى دايما في خطة موضوعة له من فريق الحملة الانتخابية بتاعته، دي بتكون فريق كبير يعني، مش هو اللي بيتحرك من دماغه. فسواء هي هتروح هنا أو هتروح هنا، أو حتى إن ترامب يستغل الحالة الصحية بتاعتها ويتكلم عنها، ففي الانتخابات كل شيء بيبقى، لأن في ناس اتكلمت على الجانب الأخلاقي من إن ترامب هي هنا وصفته بأنه حادث دبلوماسي. هو السؤال، هل هو ليه حق إن هو يستغل هذه الحالة الصحية ولا لا؟ ففي الانتخابات في الدعاية بالذات، في مرحلة الدعاية بيبقى كل شيء مسموح، يتكلم في صحته، يتكلم في علاقاتها زي ما حصل مع كلينتون، يتكلموا في علاقات النسائيه في الحياه الشخصيه، وهي برضو اعتقد اتكلموا عن حياتها الشخصيه ورجعوا طلعوا لها تاني الملف بتاع كلينتون، التصرفات الشخصيه بتاعته. فهي دخلت هذا العراق وهي عارفه ايه اللي هيصيبها، وهي قدها، هي امراه قويه، مفيش حد بيتحرك حسب هواه، كله بيبقى طبقا لجدول ولخطه محطوطه علشان يبقى عارفين هيكسب اصوات هنا اكتر ولا هنا اكتر، ايه اللي هيكسبه اكتر، ايه اللي يبعد عنه اذا كان مش هيبقى فيه من وراه اي طائل.